Salam البنات, j'espère que vous allez hyper bien. جيت اليوم نوريكم واحد لا كوموند اللي خديتها من لو سيت شيئين. دونك هاد لا كوموند طلعت عليا تقريبا بشي 921 درهم مع لي كوبون لا ريدكسيون داكشي كامل. هاد لا كوموند هادي فيها تقريبا غير لانجري, الحوايج ديال التحت صافي, فيها كلكو زارتيكل اللي ماشي من لانجري. المهم باش ما نطولش عليكم نبداو لو بروميير ارتيكل. كما كتشوفوا معايا هذه هي لا كوموند. كاين فيها دوطخ ارتيكل بحال لي ساك ولا صوندال, ولكن ما غاديش نوريهم لكم دابا, تنجمعهم لكم في ان اوتر فيديو وصافي. انا نوريكم شنو كاين هنا. ترى دابا معكم لو بروميير ارتيكل. بعدا شوفوا معايا لامبالاج كيفاش كيجي. انا تقريبا لانجري كلها كناخذ اكس ال لانجري كامله. كاينين كلكو زارتيكل بحال هذا اللي غنوريكم دابا كناخذ فيهم دوبل اكس ال. دونك هذا هو لو بروميير ارتيكل, كيجي بحال هكا. نوريكم كيجي هكا سي با واش باين مزيان ولا لا. ها هو كيجي هكا وهكا من اللور. من القدام هنا فيه هاد لي دو سانتور, هادي وهادي كيجيو زويونين, والظهر ديالو تيكون معري وكيجي بهذا الشكل هذا. تقريبا كله بلا دونتيل, خفيف ورطيط بالملمس ديالو زوين. دونك هذا شفتوه. نقول لكم شحال خديته تقريبا بقى ليا ب60 درهم فاصله 31. نورمالمون كندير 76 درهم فاصله 98, وبقى ليا ب60 درهم فاصله 31 مع لي بوين ولا ريدكسيون لي كوبون ولا غير ذلك. الا بغيتو فيديو كيفاش تنقصوا في لي بري باش تاخذوا في شيئين, قولوها لي في لي كومونتير, ان شاء الله ندير لكم فيديو مفصل كيفاش تستافدوا من لي زارتيكل ديال شيئين بواحد لو بري اللي يكون ريزونابل. دونك هذا الارتيكل الاول حيدو. كما كتشوفوا لومبالاج راه زوين. لو دوزيام ارتيكل هو هذا. هذيك كسيوه كتجي بهذا الشكل هذا زوينه. حتى هذه اللون ديالها بحال الموطا, كتجي دايره هكا من الفوق هكا, وكتجي طويوله ماشي طويوله تقريبا. هيا تقريبا كتجي واصله حتى الفوق الركبه بشويه. هذا هو الماتيريال ديالها باش تشوفوه مزيان. شفتوه زوينه الصراحه, وكتيري وكتجي زوينه بزاف. انا بعدا عجبتني, كتجي واعره ماشي انا بعدا عجبتني, غتعجبكم. دونك هذه شوفوا شحال خديناها. هذه سيتي كانت دايره فوالا. هذه تخيلوا شحال بقات ليا. كانت في لافونت فلاش. الفونت فلاش اللي ما كيعرفهاش هو واحد الوقيته في النهار كيبداو البيع ديال لي زارتيكل. سيغتان زارتيكل كيحطوا 200 بياسه صافي في الارتيكل الواحد, وكيكون لو بري نازل بزاف, يعني كيكون موان 80% وكثر. دونك هذه كانت ب 104 دراهم وخديتها ب 38 درهم في لا فونت فلاش. نيكست شوفوا لو تروزيام ارتيكل. هذه حتى هي كسيوه. نوريكم هذه واعره خلاص, كتجي بحال هكا. شوفي كيفاش كتجي. شوفوا معايا واعره. كتجي هكا. فيها هنا هاد السنيسله خديت فيها انا لا طاي ال. هادو خديت فيهم لا طاي ال. كتجي دايره هكا, وفيها من هنا هي ماشي فتيحه ولكن واحد الثنيه كتجي مشدوده بحال هكا مهزوزه للفوق, ومن هنا كيجيو عاوتاني جوج فتيحات. هانتوما راه كتشوفوا. المهم
راه باينه حتى هي فوق الركبه بشويه. الماتيريال ديالها حتى هو غزال تقريبا بحال الماتيريال ديال الماغون اللي وريتكم. هذه اللون ديالها بيستاش. اي فوالا بلاتي نجمعها ونقول لكم لو بري. دونك بور لو بري ديال هذه سي الا بغيت نعقل واقيلا كانت شي كدا 60 كدا 40 نشوف. هذه هذه بقات ب 38. تعجبت حتى هذه 38 وكانت دايره 104 دراهم. بون افير. ولكن راه باش تاخدي بهاد لي بري هادو خصك تكون ديما كتاخدي من شائين باش تبقاي تجمعي لا بوين. بحال انا كناخد ديما كناخد البنات اللي معايا في نفس المدينه ديال العيون. ندوزو لارتيكل الاخر. دونك عندنا هاد الكسيوه هذه كنت خديتها لصاحبتي وكنت قيستها وعجباتني وعاودت خديتها. هذه واعره بالجهد. هانتوما شوفوا دايره بحال هكا. الثوب ديالها ماشي غير كيتيري. هانتوما كيتيري كثر من القياس. واعره بزاف. خديت حتى هذه في لاطاي. هذه خديت لاطاي دوبل اكس ال. صاحبتي كانت خدات دوبل اكس ال ملي قيستها لقيتها قدي. نورمالمون انا كنلبس اكس ال وخديتها. بقات ليا بشحال. دونك بقات ليا هذه ب 48 درهم. كانت دايره 62 درهم. اوكي. هنا عندنا واحد البيجامه زويونه حتى هي. الصراحه جيت ديسو من هذا لو تروك اللي وقع ليا. انا ما كنتش طلبت هذا اللون. هي في هذا اللون كتشوفوا هنا راه كيبان موان كلير كيبان زويون. هي راه غامقه شويه. كنت خديت انا واحد الغوز بيبي بارد نيود زويون. بقات وصلني هذا اللون ولكن سي با غاف زويونه حتى هي. دونك هذه كتجي بحال هكا. لي بيجاما اللي ولاو دابا بحال مان بيجاما واليديات ديالها فيهم لا دونتيل كيجيو بحال هكا زويونين. من هنا عاوتاني لا دونتيل وكتجي قصيره كاش فاس بيان سور كاش فاس. وكيجي معاها لو بونطالون ديالها بهذا الشكل فيه الاستيك من الفوق. صراحه كتجي واسعه. هي الصراحه فيها متكونه من البوليستر. دونك هي الثوب ديالها بوليستر دونك ما كتيريش من هنا. اوكي. دونك ديما بحال هاد البيجامات ديال البوليستر خذوا طاي كبيره من ديالكم. انا صراحه خديت اكس ال وجات قدي ولكن لا بلوبار كينصحوا في لي كومونتير باش تاخذ طاي كبر من ديالك. وفيها لا دونتيل عاوتاني من التحت كتجي هكا كيوت زويونه ومريحه زعما في اللبس. سورتو الا كنتي باغاها تكون تجيك مريحه خدي طاي كبر من ديالك. دونك هذه جو بونس كانت دايره 150 درهم وبقات ليا بشي نشوف. بقات ليا ابري لي ريدكسيون وكلشي نو كانت دايره 191 درهم وبقات ليا ب 150 درهم. ناخذ لارتيكل الاخر. دونك كما كتشوفوا معايا هذه كسيوه زوينه. كسيوه ديال ليوبار. شكون فيكم بحالي تيعشق الليوبار؟ ما كيعجبني الليوبار. دونك كسيوه هي كيفاش دايره لي ايبر سامبل زعما ما كاينش فيها شي تروك اللي مميزها بزاف ولكن كتجي واعره. زعما المونطخ داك اي جسم اللي تلبسات عليه تيبان زوين. فيها افتقه من هنا من التحت هي فوالا. وكتجي نوريها لكم هكا باش تبان. كتجي هكا زويونه بزاف. الماتيريال ديالها زويون رطيبه زويونه. اوكي. دونك نشوفوا زويونه هادشي اللي نقدر نقول. دونك نشوفوا البري ديالها. بقات ليا ب 49 درهم. يلا تخيلوا بقات ليا ب 49 درهم. دونك هاد لارتيكل هذا ماشي لانجري ولكن
اعتبروه لانجي علاش حيت كيتلبسو غير في الدار. هذا حتى هو غيحمق لكم اللون ديالو. شوفوا معايا اللوين. هذا سي ان انصامبل طقم ديال دو بياس. الفوقاني لو او اللي هو هذا هو لو او كيجي بحال هكا، كيجي ميني بوت. لو او ديالها زويون من اللور كيجي بحال هكا ياك، وكيجي معاه لو بونطالون حتى هو في نفس الثوب ديالها. نشوف مناش متكونه. دونك هذا سي دو بوليستر فيها الغايون او فيها سبوندكس. دونك بوليستر 62%، ولكن كتيري حيت فيها الغايون وفيها سبوندكس. دونك هذه بالنسبه لهذه عقلوا عليها مزيان. اللي بغات تاخذها تاخذ طاي صغر من ديالها. انا خديت فيها ال نورمالمون كنلبس الاكس ال، خديت ال. شوفوا لو بونطالون كيجي مزير ومجموع، وهذه كتجي هي ايبر جولي من هنايا. المهم غزاله بزاف فيها هاد لي تروك هادو من هنايا زوينه واعره. نقول لكم هذه بشحال بقات ليا. هذه قبل كنت خديت اون اوتر كوموند وخديت نفس الثوب في واحد دو بياس فيها شورت وفيها الفوقاني تريكو، وكنت تغشمت فيها. خديت دوبل اكس ال وجاتني كبيره بزاف، راه باقا عندي. دونك هذه بشحال بقات ليا؟ عندنا بقات ليا ب 65 درهم. كانت دايره 93 درهم مع لا ريدكسيون بقات ب 65 درهم. دونك ناخذوا هنايا عندي كسيوه ها هي. ما عرفتش شنو كسيوه، خليها حتى نديرها في فيديو اخر هي وشي حوايج اخرين. جيسبر تكون لا فيديو عجباتكم. شنو عاود ثاني؟ جيسبر تكونوا استفدتوا. جيسبر ما يكونش الفيديو الاخر، واخا دار الفيديو ديالي الاول كنخربق شويه الهضره، ولكن سي با غاف. دونك المره الجايه الحصه الجايه المره الجايه ان شاء الله غادي نوريكم لا ساك. دونك باقي عندي دوك ارتيكل، ولكن باش يبقى هاد الفيديو خاص غير باللانجري. دونك المره الجايه ان شاء الله نوريكم لا ساك ديالي اللي واخده من شي تقريبا عندي شي 20 صاك اللي واخده من شي صراحه الكاليتي ديالهم الى توب. بوغ هاد لي زارتيكل اللي وريتكم دابا غنحطهم لكم ان شاء الله في لا باغ دانفو. و جيسبر كو فوز الي يعني تاخذوا شي حاجه على الاقل من هذا الفيديو اللي غادي نتبعكم. وباي باي، تشاو ما تنساوش واحد الابوني. سي يو ليتر.